صار له ساعة عم يتخانقوا وبدها تعمل لها شعراتها. لمين هدول؟ تعي لعندي. لمين هدول؟ تعي شيلك هالغرة، تعي تعي هي. يقبرني شعراتك انا، ما شاء الله عليها. شوفوا لي هاللبس الحلو، لك شو هالابيض. ضحكت عليه اخيرا. ايوه يا عيني. بدك هذا اللون؟ اي واحد بدك؟ كل الالوان بيزبطوا على هدول، انا جايبت لك شيء بالبال وكل شيء. شوفوا شو جابت لنا ننوش. لمين هدول؟ عمري هدول كلهم الك، كلهم الك. ايه شو هاد؟ في فلتات. فلت، ايوه. لا انا هو حبيبي هاي القماشه كثير. لا شيء كثير حلو. لا والله والله مزوقه. استعجبت شغلات كثير. والله انا بتعرفوا اني انا ما بعرف شو جابت للاولاد، ما خبرتني. انا بس سالتها انه شو جبتي للاولاد، قالت لي راح خلي لك اياهم مفاجاه. والله حاليا انا شفت هلا هون. لا بدي اشوف حماتي اذا بتريدي. تفضل. تفضلوا تعي. جمالك، شوفي لي جمالك. يا عيني يا عيني. شو شوفوا ما شاء الله، ما شاء... ايوه عمي كمان محضر حاله لل intro. والله والله بتجننوا. هذا اللون كثير بيلبق لماما. الله يطول عمركم يا عمي، خلي لي اياكم ويخلي لنا اياكم يا رب. الله يسلمك. جاهزين لل intro عمي؟ بدنا intro حلو ها؟ ان شاء الله ان شاء الله. يلا. الشعرات الحلوين. كثير كثير حلو الباس مريم. يا بني هلا انا جبت عن جد بجنن بجنن. جبت لها شيء بخص رمضان، بلوزة طيب. إلها ولا اخوها. طيب. بس ما لبستها. وانا يعني ما بدي، ما بدهم يشوفوني ايش لابس. انت الاساس، انت منور هيك. انا عم بضوي ضوي. لك ايش هو هاد؟ ايش هو الابيض؟ هيك عم تضوي وتشعشع يا عمري. شو رايك حماتي؟ حماتي اللي انت حياتي. يخليك. بتوعديني باكلات طيبة؟ ان شاء الله يعني. ايوه ان شاء الله. ان شاء الله. لا انت ما دخلك، بس حماتي اللي هي حياتي. اها. ايه. اها. بس شلون طالع؟ والله غير شكل والله يا عمري كثير. انا اخترت انه يلبس ابيض على ال intro، هو عنده جبت له انا كمان شيء جديد يعني انه هيك قلابيات وكذا، بس قلت اللون الابيض لل intro. لو سمحتي كندوره. كندوره، okay. كندوره. هو وبنته نفس الشيء. بالامارات اسمها كندوره، هي بس شوف يعني اماراتيه، عرفتي شلون؟ هي اسمها كندوره. ايوه. القلابيه ابوك اللي لبسها. ايوه. ايه. هاي القلابيه اللي كنت البسها هذيك السنة واقول لهم هي كندوره. هي قلابيه. ايه خلص. ما بعرف اذا نفس المعنى، ما بعرف، انتم كتبوا لي، ما بعرف. وهلا شو صار لازم نقول لهم؟ مرحبا عيد فرجة ننوش، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. فيديو اليوم رح يكون على ال intro الرمضاني، بس قبل ما نصور ال intro نصور لكم الكواليس. ما تنسوا تفرجونا هذا الفيديو لايكات، تشتركوا بالقناة إذا ما كنتم مشتركين، وتفعلوا زر الجرس لتكونوا جزء من عائلتنا وحساباتنا الانستغرام سناب شات كلهم بصندوق الوصف. ضيفونا علينا لتعرفوا يومياتنا أكثر. نعم، سبب تأخير ال intro. تعي لهون، تعي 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 لعندي، تعي لا تهربي، تعي. طيب بس مو معي حق. هلا معها حق لانه أيوة. عن جد جابت شيء كثير كثير حلو. شفتوا شلون طالع؟ لانه لو بدي انزل على السوق ابرم كذا، انه انا كان عندي انه شغله هيك فوصت على اغراض اونلاين، هذا سبب التاخير. بس انا ماني حاسس انه في تاخير، انه تمام هيك بينزل ال intro، بينزل وراه الاكلات، قصدي بيجي رمضان يعني، عرفتوا شلون؟ فبينزل ال intro وراه مباشر فيديوهات الرمضانية، وبنفوت بالسلسلة هيك بنطحش طحشه لئيمه. تعالوا اورجيكم مين هلا موجود معنا، مخرجنا العظيم احمد شمالي، هو اللي عم يلحقني الي ولننوش. عرفتوا بالحلقة الاخيرة؟ لا بالحلقة الاخيرة الست الماضية لحقها لحقها لننوش. احمد الشمالي، انا ما فيني بلاك، مستحيل حدا يلحقني غيرك، ما حدا. طلع انه انت طلع جسمك رياضي ما شاء الله عليك، يعني ما في كرش، بتلحقني. انا فزعان هالسنة بس من ورا القصة هاي. ليش خايف؟ كل الشهر رقد والله. هلا اشوف السنة الماضية ما كانت هون حماتي، هي السنة معي حماتي. يعني في ركض أكثر. بلشوا بلشوا عن جد. فيا جماعة يلا رح نبلش بال intro ونفوت فوتتنا اللئيمة. جنة خانم بتسلم عليكم، كيفك جنة؟ hi. كيفك اليوم؟ تمام؟ الحمد لله، ما شاء الله عليها طالعة بتجنن جنة اليوم كمان. شو ميرو؟ حطون جنة، روحي حطون جنة. كان لازم بتعرفي نصور لهم ردة فعلها أول ما شافتها. هاي نسينا نصورها. يا روحي، شايفين؟ أهم شيء إنه الولد يتأقلم. لكن بس ما تشيلي يا حبيبي، كمان ما يوجعك. يلا لزقيها. بعد هالفيديو في لهم لهم. تحبي لهم؟ ايه بحب لهم. تحب لهم؟ يا لا تشوف شو حكت بقناتي. كمان صوروا فيديو على قناتنا ننوش كمان. انا ما في شغل، كل شيء كهرباء. ما في شغل، كله كهرباء، جلاي كهرباء، كله كهرباء. طلعي فيني، يلا اعملي لي هيك. لك ريتشو. ميرو. اعملي لي هيك، خليها تطلع فيني تركب. لك البيت معكم. لك البنزا، تروح تروح البنت. hello يلا مامي. لا مو هون. في شيء. ضايع ضايع، انا عمو، انا ضايع، انا بس ضايع، انا اوه إيه. إيه. يلا اعملي هيك انت، اعملي. يلا اعطيها. يلا. يلا اعملي هيك. يلا يلا ميرو، 1 2 3 يلا. امسك امسك شوي. خلص تركوها تركوها شوي، تركوها. okay. وهي سنود، هاي يا بابا شو هالحلو. هلا فهم النوم. هلا فاق. شوفوا امبارح اخذته حلقت له، قصيت له شعره، بس ليش هيك بين صغر وجهه كانه؟ حبيبي ما شاء الله كان شعراته طوال. كانوا شعراته طوال ما شاء الله، شايف؟ فاهم. مروه شو رايك نفس هاي الجمعة ناخذ مشهد على السريع؟ ايه ايه معصب معصب قال. لا عن جد مزوقة ننوش، يعطيكي الف عافية يا رب. حماتي ما اختارت معك شيء كمان فاجأتيها؟ فاجأتك انتوا كلكم بدي فاجئكم. يا عيني عليك، لك ليش هيك معصب عم يشنج؟ شايف احمد اول مرة طلع فيه. اي والله صح، بجوز لانه ايوه انت عم تطلع فيه هي النظرات. هو عم يطلع فيه هيك النظرات. طب ايش بدنا ناخذ له مشهد هلا؟ لحظة يلا جماعي هلا خليكم كلكم معي، انا بدي اطلع من سند. سند يلا جاهزين؟ طلعوا سنود يا بابي. طلع طلع. wow ميرو ميرو. وهلا لقطات ننوش. يا عين. okay هيك تحطي هي هون، تمشي هيك، تحطي الثاني. ايوه حطيها وتبرمي بتطلع عليك. مع هيك ابتسامة. اعطينا الابتسامة اللذيذة تبعيتك يا ننوشتي انت. عم يصور الكاميرا. تعا تعا بابا تعا. لا تطلعوا في بدي اطلع. رح ادخل من تحتك. تعا بابا بابا حبيبي تعا. خذ سند خذ خذ. هو بيركز بالعدسة، اتركه اتركه. هي مشاهد الاولاد شوي متعبة كثير، مو شوي حبيبي كثير، لانه مو ما بيعرف، بس انت بدك تعوديه تعلميه على الكاميرا. هلا سند سهل، بس مريم بعمرها رح يرجع رح تطلع فيني. خلص مشي الحال. زبطت؟ فضحني زورة ما بتفهم. عمري يوبرني يوبرني يوبرني. فاطمة الصبح عملت سوس، صار مشهد السوس لريتشو. هذا السوس بعد ما تكون شقيان وتعبان 13 14 ساعة تستفتح معدتك فيه. شوفوا ما أحلى. حلو ما؟ ايه هو صح. كاستي يمكن أكبر منه. وين كاستي؟ كاستي هلا بجيب لك اياها. كاستي أكبر من لا حبيبي لا لا حبيبي، كاستي الشهيرة. لا لا منيح. رح نطلع ها. يلا ريتشو شلون طالع؟ لا لا ريتشو فظيع. شفتوا كيف كان كوميدي صار عم الله الله يا بريتشو شو هاد؟ متحمس اشوفك. وهلا مشهد حماتي اللي هي حياتي. شوفوا لي اياها ما احلاها، ما شاء الله ما شاء الله على النحلة جابت العسل. كأنه طلعت علي. لا طلعت علي. حاج تعطينا مشهد فيه ضحكة؟ ضحكة صغيرة. كل مشاهده هو عابس. كل مشاكله، كل مشاهده قال، كل مشاكله. مشاكله. okay خلينا نشغل الضوء عمي. حطها على الراس. okay وبروم طلع فيه. ايه الله حيو. والله عمي كفو من اول مشهد، من اول مشهد زبطت معه. تعال شوف تعال شوف. تعالوا شوفوا قفلة ال intro شلون راح تصير ننوش. استاذ ريتشو شو بيخطر بباله ما بعرف. اسمعي مثل ما عم خبرك، بدي ننهيها بركنتي الشهيرة. طلعي توقفي من هون بس تعملي لي هيك. انه عم جاكر. انه عم تجاكريني، عرفتي شلون؟ okay. واتركي الباقي علي بيشوفوه. هون بقى احمد، هون ايش تعمل؟ ايه حط لي طنجرتي. بتفوت فيني لقطة انا شفتك مع الطنجرة. معلم واشتغل الراجل. اهم شيء الكل. انا قاعد هون، بدك انت تاخذ الوقفة تبعتي. يلا. انه انا شفت الطنجرة لك حاج تشمرها هالقلابية حاج. يلا يلا. ناديت لك نانسي، طلع علي. بس خذ لي اياها من ورا. والله العظيم انا كنت بدي اعمل شيء احلى من الركضة الشهيرة، في شيء اجدد، بس شلون كلهم لا ريتشو لا بدنا نفس الركضة رمضان، كلهم بدهم كان نفس ريتشو الركضة. مخطط لشيء جديد كثير انا حلو. مخطط لشيء، خلص بنخليه اذا عيشنا الله السنة اللي بعدها ان شاء الله. او ممكن مرق لي شيء فيديو فيديوهين ضمن السلسلة بالشيء الجديد. ايه ما أنا غلط، لا الفكرة كثير حاطة ريتشو كثير حلوة. نانسي بدك ترجع تعيدي المشهد وهو جاي لعندك بدك. ايوه. مين عم يجي لعنا كل شوي؟ ما بعرف. بعد ما خلصنا تصوير خلينا ننام على هالتمرات معلم، دوق لي هالتمرات. هالتمرات كثير كثير طيبين، طلع ما اكبر ما شاء الله ما شاء على الله. الحبة. طلعوا حبة، تعالوا كلوا تمر، تعالوا كلوا. هذاك عم بيغطس. هاي ما بتمشي برمضان، ما بتمشي حالها شطفة تم. معقولة؟ لا ما ما خذ سنود، سنود يا بابا. هذا ما بيقول لا. وين هاتي انا باكلها، خذ خذ. ايوه ايوه، لا بابا منك، لا استنى استنى. طيب رجعت شطت. بدي اياه يكمشها باليمين انا، خذ هي. يلا باليمين بابا، بهاي. لا من هلا اتعلم، خذ هاي الايد. ايوه. معلم هي وجبة فطور اسمها. يي روح روح. لك ثواني ثواني، ما بدي، لا لا ما بدي، بختنق. لك ايدك. برمضان بتحط سند جنبك على المنسف. خلص على المنسف معلم، اثنين بكره بده يرقدوا قدامك، مو واحد، الله يسترك. لا تعال عامل لك ايدك، هذا هذا لهون هذا. لا لا احمد، هلا صاروا اثنين بدهم يركضوا، اعطينا اعطينا بس كم شغله بصير يمشي الولد. رمضان صرت الحال اب وابنه. رمضان الجاي يا معلم، رمضان الجاي صرت الحال ولد وابنه. أوي صح صح، صار يغني. صح جدو يا عمري. وانتي؟ ميرا غيرت لها ثيابها، بتعرف الابيض على الاولاد غير شكل. البطيخ، شو هالبطيخ هذا؟ شو هالبطيخ؟ شو هالبطيخ؟ شو هالبطيخ يا بابا؟ شو هالبطيخ هذا؟ يا عمري انا شوي لا لا مشاهد بتجنن. ايه مسنودة الكل مشاهده حلوين. مشاهدهم كلهم حلوين يا عمري. هلا شو يا ننوش؟ هلا بعد ما شفت الكواليس حبايبي لازم تحضروا ال intro كيف تصور وكيف طلعت النتيجة. عمري المرضاني انا يا روحي انا. صح صح. كانت عم تتحجج ما بتروح ما بعتها. اها معناتها مشان ما تروح على الحضانة. لا بس ميرو شاطرة والله، بتحب الروضة هي، بس لا انا ما بعتها لانه كان شوي حرارة ارتفاع فما بعتها. ميرو شاطرة، بتحبي الحضانة يا بابا؟ يا عمري النظرات انا كلي صحة صحة. هاي صح للمكسرات بس هاي لميرو، كل شيء خلص لعيون ميرو بصير. خلص كلهم لميرو. وانت غيور؟ وانت انه ليش عم تصور؟ صاير عم تفهم بكل شيء يعني، ما عم نحسن لك ابدا. قولوا له نعيما لسنود. ما قالوا له لهلا نعيما؟ لا ما قالوا له. عصب شفتوا؟ بس عن جد والله طالعه قصته كثير حلوة، بس هالمرة كثير خففت اللون. ما بيأثر، بدي شعره يقوى انا، معلش. شو يا بابا؟ عمل حركات بتجنن. هلا عم يتلمط الولد. يا عمري انا بدك يا عمري. شوفوا في حركة بيعملها، طلع طلع. شفتوها؟ يلا. انه انا سامي، انه انا، انه انا لا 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 تعمل لي هيك. يابو يابو التعصيب. بابا ايما تخبرني، ايما بدك تقول بابا؟ يلا بيقول. قربت سنونيته، ها على فكرة بلشوا يعني، ها رح يطلعوا، رح يطلعوا السن. مريم. كل ولد حسب بيتأخر شوي عن الثاني. قول قول ماما قبل بابا. لا قول بابا. قول ماما. تاتا تاتا. ايوه لا انا ولا انت. نانا. وهلا حبايب لهون بنكون وصلنا معكم لنهاية هذا الفيديو، وورانا هالصيصان شو حلوين. طبعا الاولاد عم بيجي من بطن امه عم بيقول هالصيصان شو حلوين. شو السر بهالاغنية؟ انا ما بعرف، انا ما كنت اعرف. بدنا رايكم بال intro، ان شاء الله تكونوا حبيتوا. حبيت انا اعمل شوية فكاهة، لابد منها هي، لابد منها اللي رح تشوفوها، اللي رح تشوفوها بشهر رمضان الكريم بالكامل. فرمضان كريم عليكم وعلينا وعلى الكل، على كل، على كل الناس يا رب. طبعا هاي السنة مختلفة كثير، مختلفة لأنه عيلتنا كبرت، العيلة كبيرة ما شاء الله، بده يركض كثير المخرج فيها. ونحن كثير مبسوطين كمان بوجود أهلي كثير والله فوق ما تتخيلوا. أجواء يعني أجواء بتكون كثير حلوة، فبنحبكم كثير. بنشوفكم فيديو جديد، ما تنسوا فشوا هذا الفيديو لايكات، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس لتكونوا جزء من عيلتنا. حساباتنا الانستغرام. وسناب شات، ما تنسوا تضيفونا عليهم. الانستغرام عشان تفتم هنيك تحت تشطفوا تمكن على الانستغرام تيجوا لعندي، ها؟ ايه. على سناباتها ما بعرف شو تسوي. انا على سناباتي في قصص رح اعملكم اياها على رمضان، رح تعجبكم كثير كثير. وهلا بدنا نقول لكم bye bye. Bye bye.